نبينا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح وزدنا علما وهدى وتقى يا رب العالمين. هذه أطراف الكتب. نبدأ بالجامع الصحيح المختصر المسند من أمور رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وسننه وأيامه للحافظ أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى وغفر له ونور له في قبره وعلمائنا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. وبأسانيدكم ونفع الله بكم إلى الإمام البخاري في الصحيح. قال رحمه الله تعالى في أوله كتاب بدء الوحي. قال رحمه الله تعالى باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وقول الله جل ذكره إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. قال رحمه الله تعالى حدثنا الحميدي قال حدثنا عبد الله بن الزبير قال حدثنا الحميدي وعبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها وامرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وقال رحمه الله تعالى في آخر كتاب التوحيد باب قول الله تبارك وتعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. قال رحمه الله تعالى حدثني أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة ابن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان بالميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. الكتاب الثاني المسند الصحيح المختصر من السنن بنقل العدل عن العدل عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الحافظ ابي الحسين مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى وباسنادكم الى الامام ابي الحسين مسلم النيسابوري في المسند الصحيح. قال في اوله بعد المقدمه كتاب الايمان باب في الإيمان والإسلام وذكر القدر وغيره بعون الله نبتدئ وإياه نستكفي وما توفيقنا إلا بالله جل جلاله. قال حدثني أبو خيثمة زهير بن حرب قال حدثنا وكيع عن كهمس عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر وقال حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري وهذا حديثه. قال حدثني أبي قال حدثنا كهمس عن ابن بريدة عن يحيى بن يعمر قال كان أول من قال في القدر بالبصرة معبد الجهني فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو قال معتمرين فقلنا لو لقينا أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألناه عما يقول هؤلاء في القدر ووفق لنا عبد الله ابن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما داخلا المسجد فاكتنفت أنا وصاحبي أحدنا عن يمينه والآخر عن شماله فظننت أن صاحبي سيكل الكلام إلي فقلت أبا عبد الرحمن إنه قد ظهر قبلنا ناس يقرؤون القرآن ويتقفرون العلم وذكر من شأنهم وأنهم يزعمون أن لا قدر وأن الأمر أنف. قال فإذا لقيت أولئك فأخبرهم أني بريء منهم وأنهم براء مني والذي يحلف به عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا فأنفقه ما قبل الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم قال حدثني أبي عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه
قال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال: ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال لي: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. وقال في آخره في كتاب التفسير: باب في قوله تعالى: هذان خصمان اختصموا في ربهم. وبه إليه قال: حدثنا عمرو بن زرارة قال حدثنا هشيم عن أبي هاشم عن أبي مجلس عن قيس بن عباد أنه قال: سمعت أبا ذر يقسم قسما: إن هذان خصمان اختصموا في ربهم. يقسم قسما: إن هذان خصمان اختصموا في ربهم. إنها نزلت في الذين برزوا يوم بدر: حمزة وعلي وعبيدة بن الحارث وعتبة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. وبه إليه قال: حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال: وحدثني محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن جميعا عن سفيان عن أبي هاشم عن أبي مجلس عن قيس بن عباد أنه قال: سمعت أبا ذر يقسم لنزلت هذان خصمان بمثل حديث هشيم. الكتاب الذي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وبأسانيدهم المتصلة إلى الإمام الحافظ أبي داود سليمان بن الأشعث الأزدي السجستاني ثم البصري. قال رحمه الله تعالى: بأسانيدكم إلى الإمام أبي داود قال في سننه قال في أوله كتاب الطهارة: باب التخلي عند قضاء الحاجة. وبه إليه رحمه الله تعالى قال: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب بن القعنبي قال حدثنا عبد العزيز يعني بن محمد عن محمد يعني بن عمرو عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب أبعد. وبه إليه رحمه الله تعالى قال: حدثنا مسدد بن مصرهد قال حدثنا عيسى بن يونس قال أخبرنا إسماعيل بن عبد الملك عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد البرازة انطلق حتى لا يراه أحد. وقال في آخره في كتاب الأدب: باب في الرجل يسب الدهر. بأسانيدكم إليه رحمه الله تعالى قال: حدثنا محمد بن الصباح ابن سفيان وابن السرحك كلاهما قالا حدثنا سفيان عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر بيدي الأمر أقلب الليل والنهار. قال ابن السرح عن ابن المسيب مكان سعيد والله أعلم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. وبها إلى الإمام أبي عيسى
محمد الترمذي في الجامع قال في أوله أبواب الطهارة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم باب ما جاء لا تقبل صلاة بغير طهور. حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا أبو عوانة عن سماك بن حرب وحدثنا هناد بن السري قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن سماك عن مصعب بن سعد عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقبل صلاة بغير طهور ولا صدقة من غلول. قال هناد في حديثه إلا بطهور. قال أبو عيسى هذا الحديث أصح شيء في هذا الباب وأحسن. وفي الباب عن أبي المليح عن أبيه وأبي هريرة وأنس وأبو المليح بن أسامة اسمه عامر بن أسامة ويقال زيد بن أسامة بن عمير الهذلي. وقال في آخره في أبواب المناقب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في باب في فضل الشام واليمن. حدثنا هارون بن موسى بن أبي القمة الفروي المدني قال حدثني أبي عن هشام بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد أذهب الله عنكم حبية الجاهلية وفخرها بالآباء مؤمن تقي وفاجر شقي والناس بنو آدم وآدم من تراب. هذا حديث حسن وهذا أصح عندنا من الحديث الأول. وسعيد المقبوري قد سمع من أبي هريرة ويروي عن أبيه أشياء كثيرة عن أبي هريرة. وقد روى سفيان الثوري وغير واحد هذا الحديث عن هشام بن سعيد عن سعيد بن مقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث أبي عامر عن هشام بن سعد. إلى هنا هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا كتاب باب آخر جديدا الشيخ عبد الرحمن تقرأ النسائي والشيخ الأنصاري يقرأ ابن نافع. هذا من هنا تقرأ من هنا خلاص قصير باقي كتابين شيخنا. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. المجتبى من السنن الكبير للحافظ أبي عبد الرحمن أحمد بن شهاب النسائي الخراساني ثم فلسطيني رحمه الله تعالى. وبها إلى الإمام أبي بكر أحمد بن السني الدينوري عن الإمام أبي عبد الرحمن أحمد النسائي في المجتبى. قال في أوله كتاب الطهارة باب تأويل قول الله عز وجل إذا قمت من الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي السلامة عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يقمص يده في وضوئه حتى يغسلها ثلاثا فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. قال في آخره في كتاب الأشربة في ذكر الأشربة المباحة. أخبرنا إسحاق ابن إبراهيم قال أخبرنا جرير قال كان ابن شبر ماء لا يشرب إلا الماء واللبن. جزاك الله خير شيخ. بسم الله
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. وبأسانيدكم إلى المؤلف رحمه الله تعالى قال: أبواب اتباع السنة ومعرفتها واجتناب البدعة وأبواب طلب العلم. قال: باب اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال: حدثنا شريك عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أمرتكم به فخذوه وما نهيتكم عنه فانتهوا. وقال في آخره في كتاب الزهد في باب صفة الجنة. قال: حدثنا أبو بكر بن شيبة وأحمد بن سنان قال إنهما قال: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا له منزلان، منزل في الجنة ومنزل في النار، فإذا مات فدخل النار ورث أهل الجنة منزله، فذلك قوله عز وجل: أولئك هم الوارثون. وبأسانيدكم من المؤلف رحمه الله تعالى قال: قال: باب كتاب الصلاة. باب وقوت الصلاة. عن ابن شهاب أن عمر بن عبد العزيز أخر الصلاة يوما فدخل عليه عروة بن الزبير فأخبره أن المغيرة بن شعبة أخر الصلاة يوما وهو بالكوفة فدخل عليها ابن مسعود الأنصاري فقال: ما هذه يا مغيرة؟ أليس قد علمت أن جبريل نزل فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم صلى فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: بهذا أمرت. فقال عمر بن العزيز رحمه الله تعالى: اعلم ما تحدث به يا عروة. أو إن جبريل هو الذي قام لرسول الله صلى الله عليه وسلم وقت الصلاة. قال عروة رحمه الله تعالى: كذلك كان بشير بن أبي مسعود الأنصاري يحدث به عن أبيه. وبه إليه قال أسماء النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم النبي صلى الله عليه وسلم قال: لي 5 أسماء: أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا العاقب. وبه قال: باب مسند العشرة المبشرين بالجنة وغيرهم. قال رحمه الله تعالى: مسند قرأت كتابين ابن ماجه والموطأ ودخل في المسند تحمس جزاك الله خيرا. هو رزق مكتوب. جزاكم الله خيرا. أنا أجازتكم. قلم الشيخ